شمس الربيع نهار تشرق لينا. دنيا معانا كنت صافي مرة، بالشهد تملى كاسنا وتسقينا، وإذا تجافي تصير حنظل مرة، تسرق لذيذ النوم من عينينا. دنيا معانا كنت صافي مرة، بالشهد تملى كاسنا وتسقينا، وإذا تجافي تصير حنظل مرة، تسرق لذيذ النوم من عينينا. وموحى الحال يدوم يا ليالينا، موحى الحال يدوم يا ليالينا، غدوة الربيع يهل ويهنينا. لا تزيد همي ولا تشعل ناري، يا قلبي خبي وجعك الزينة. كل اللي باع انت الشاري، لا كل اللي باع، انت الشاري طول الزمان ويفوت وينسينا. يدوم يا ليالينا، ومحى الحال يدوم يا ليالينا، غدوة الربيع يهل ويهنينا. طول علينا يا ليالي البيت، حو مطر والريح تعصف بينا، عندي أمل بين الضلوع يفيض، شمس الربيع نهار تشرق لينا. عايدة، شبيك؟ قالقة. الدار لاباس؟ خسرني على روحي. وروحك شباه؟ فادة هيثم، نهار الكل قاعدة وحدي، قريب شنو نحكي مع الحيوط. يا اخي بوك ما يجيش طلع عليك؟ لا، برا الجاي قد يقعد ساعة ساعتين. عايدة، نعرف المدة هذه كل ما تلهيتش بيك، اما تصدقني والله لا تفاضيتها. اي بالطبيعة، ليه مع اصحابك، اصحابك اهم من الناس الكل. الله يسامحك، والله قاعدة تظلم فيا. باهي، يلا ليلة نخرج. اسمعني، بعد ما يروح بوك عمل لي تليفون كان نخرج، باهي؟ باش تخرجني وسط اربع رجالة؟ لا، مش لازم. عندك الف حق، اما الله غالب، اش تحبني نعمل بربي؟ لاصقين فيا على خاطر الكرهبة، وانا برجولية نحشم باش نقول لهم لا. لا لا، اقعد احشم، شكوني انا باش تخيرني على اصحابك؟ تو الايام تبين لك انت شكون بالنسبة لي. عايدة، في بالك عمرك ما قلت لي قداش عندك خواتك؟ أربعة. أربعة؟ يتوليها ربي مرت بوك. يا أخي باش تخرجك بيديك على راسك؟ هيثم، قلت لك ألف مرة الموضوع هذا يقلقني. عايدة، علاش تعمل فيك كاني براني عليك؟ ما قصدتش، أما مش مشكل، على راحتك. هاي نرجعوا. مزروب؟ نحب نوريك الدار اللي خديتها. هيثم، ما تغشش من الزبالة. شنو تو؟ كل ثقة فيا هذه ولا شنو الحكاية؟ ما تفهمنيش بالغلط. باهي، مش مشكل، خليك ديما على راحتك. مازلت متغشش عليا؟ مانيش متغش، انت تعرف ما يصلح بيك، تاو تجيب الصغار وتعرف الظنا معزو. مالا كيف رضيت عليا؟ انا عندي خبير ان شاء الله يفرحكم. ان شاء الله خير وليدي. ناوي كان سهل ربي نعرس، ونحبكم تجيو تخطبوا لي السبت الجاي. ما هي البنية هذيك بنت عرفتك اللي تخدم معاك. هي بنت اخت عرفي، انا حسب ما فهمت الشركة ملكه هو واخواته، وسي خالد هو المدير. اللي فيه الرضا والخير ربي يسهل فيه. ما نقول لهم باش نزوروهم نهار السبت. انا فيه هايك امك واخواته قدامك يمشوا معاك. بابا يعيشك، الخطبة ما تتمش من غير ما تكون انت حاضر. ايش يقولوا علينا عائلتها؟ قولوا لي قولوا، ما مشيت معاك في الخطبة الاولى ما تمتش فيه برك. يا سي علي يفرحك، تو معقول نمشيو نساو حدنا نخطبوا له؟ خذ بخاطره ويجعل منك. هاك اخوالك وعمومتك قدامك يمشوا معاك، انا حسبوني ميت. اللطف عليك بابا بعد عمر طويل. يا سي علي يرحم بوك، تو هذا كله على خاطر احلام ما تفرحش لولدك؟ باش ندخلها بنت الناس، باش ناخذها له بالسيف انا؟ هذا مكتوب، لا انا ولا غيري نجمو نبدلو. انت مال علاش بابا؟ خاطر بالعربية مانيش مقتنع، مانيش فرحان. الطفلة هذه وقتاش عرفتها وقتاش حبيتها باش تخطب وتعرس، ولا على خاطر لبس عليها؟ يا ولدي انت راك مازلت صغير وراك بيك فرص. العرس عمره ما كان بيع وشريه، واذا تبناه على اساس خيخ مستحيل مستحيل يدوم. علاش كلكم تصوروا لي انا طامع فيها؟ دور صاف تخدم معايا فرد بين وانا كل يوم معاها، واستانست بيها وحبيتها. ما هناك عاد هاك ربي سهل، اما انا ما نمشيش معاك. صباح على خير. صباح على على خير. عليه هكا يا سي علي عليه. اختارني يا بنت الناس، اختارني. هاكا ولدك قدامك يمشي معاه، انا اللي فيا مكفي. السلام عليكم. السلام. الحمد لله عليكم. كيف جيتوا؟ تعرف متنا بالشر. هذا ميزو صباح. لاباس. جبتونا معاكم يا سيدي. الفلوس تعطيتهم لي خذيت بيهم. خذيت دخانه. هاي. هيا به. خذ. عايش. اي حد زخر بخر. برا. الولاد شنو البرنامج الليلة؟ نخرجوا نسهروا. انا اخر 10,000 عطيت الفاروق. انا بيدي ما عندي حتى برنك. حتى احنا تفتقنا فيها النهارات هذوما الكل. درنا ورجعنا للكاسكروتات. بسم الله العظيم تكونوا فلوس حرام طاروا. انت بالذات تسكت، طول عمرك فلوسك حرام. انا بالله تسرق بناتك ولا تسرق كرهبه، شنو الفرق؟ الاولاد كان تحبوا تخرجوا انا فوق 100 دينار. هاي كالسبة حكيت جنابك. ما نحفلوها الليلة. باهي اليوم سلكناه، وغدوه واللي بعده واللي بعده نرجعوا للتخريق وتضييع القدر. عندك الحق، انا بيدي نخام في فلوس الكريم. راس شهر قرب وربي يستر. شنو هي المشكلة؟ ورجع الدار لما بالله انا ما صدق ربي دبرت. اسمعوني الولاد، ما عادش فيه، يلزمنا نضربوا ضربه اخرى. هو بدا الوسواس الخناس. اللي يحب يجي معايا مرحبا، واللي ما يحبش بسلامه، فهمت؟ رست انا معاك. هذاك اش قال لي نادر في التليفون؟ حتى هذه حكاية، رضينا بالهم والهم رضا بينا. اي وانت اش قلت له؟ اش عندي باش نقول له انا؟ نوخروا الخطبة حتى لين يقنع ابوه هكا هو. لوين وخروا الخطبة؟ ملزومين بيها احنا سيبوه، ما حبش يجي من راح. الخطبة باش تصير نهار السبت هذا، غدوه نتفاهم انا ونادر. يا بنتي حتى على عينين الناس، عطاو يقولوا غموا على الطفل وعطاوه بنتهم بالسيف على اهله. ناس يا اخي انا باش نعمل تاتا وزازا؟ لا يا بابا، انا ماذا بيا ما يجيني حتى واحد من عائلته. صاحبني فرحانة بيه برشا هو هذا. مالك كيف انت ماكش فرحانة؟ فاش قام هالخطبه؟ مش لازم منها. ما هو من غلبتي، تتصور بنتك باش يجيها راجل خير منه؟ وانا فديت منها ومن هبالها، ماذا بيا تخرج من كلفتي اليوم قبل الغدوه. يا ديني من اللي ولدتها وهي في جرتي. نحب نرتاح ونتلهى بروحي شوية. والله يا كوثر حتى انا هذاك اش خممت، قلت نهار اللي تعرس درصاف نمشي انا وياك نعملوا حجه ونزوروا بيت ربي. وليد انا باش نهبط لل parking اللوتاني. علاش؟ استنى فكرنا خلينا نخرج. وانا كبرت في راس الليلة اللي خايف يهبط. نعم بو اللي فسدها. ها الولاد، هذه اش قالكم فيها؟ برجولية عروس على حالها. برجولية الاولاد ما تهونش للتفريق. انت ارجع ارقد خيرك. اسمعني يا اخي، كيف تراني خدمت الكرهبة تطلع قدام تخلي ثنية، وانت كلم صاحبك يسبقنا بالجراج. امورك هاني. حقناش عملناها العملة، ما فهمتش كيفاش خليتك انا البارح. هو حب يفهم حرم كلبين. مش مشكل. انت كيفاش مش مشكلة؟ بجاه ربي فسرها لي هذه مش مشكلة كيفاش؟ كي نشكوا بهذه والاخرى تعرفوا اللي سارق ولد cité، مش مشكلة. زعما عفيفة تجيب لي القفة للحبس. يلزمنا اليوم قبل الغدوة نهزوا كرهبة أخرى من parking قريب، وكاك نتلفوا الجرة. نعم سي الشباب، كيفاش؟ تحب تبصينا ولا شبيك؟ بعقلك ولا مهبول انت يا اخي؟ اسمع، انا من اليوم باش نجبد روحي، الدولاب هذايا خاطيني جملة. اي فاروق عندك الحق، ذولي دولابنا ناتك طلع خير. فاروق يزيدش بالتفوريخ. هذيك هي يا رستم، انا معاك. ما لازم نمشيو نعملوا دوره، نكملوا ال parking والكرهبة، تفهمنا؟ اسمع، راه مش على كيفك، انا عندي ما نعمل كان في بالكش. عايدة نتاعك تنجم تستنى، فهمت؟ ونحن ما نبتاوش. فهمنا الولاد؟ نقص نقص نقص. هاي هاي هاي، شفتها؟ هاي ثم امشي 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 امشي، كمل كمل، ما تتلفتش. امشي امشي. قلت لكم مازال بكري، الناس مازالوا يمشيوا ويجيوا. اي رستم، توا اش باش نعمل؟ توا نركشوا هنا حتى يبات الحس. حقا فاروق، انا نكلم صاحبنا يشوف لي كريبه، ما تحبش وحيد occasion؟ اخطاني يا خويا، مشيش يجيبها لي مفركه ولا بلاصة. ما تخافش، نقول له شوف لك وحيده بنت فاميليا ما تمثلش بالكل. والفلوس؟ انت فاهم ماما، من غادي لغادي نحينا. كان تضمن انت ما يسالش. والله احسن ما تعملوا، على القليلة ترخفوا عليا شوية. وانت سي حمزة مش ناوي باش تاخذ كريهبه؟ انا صايي قاعد يلوج لي. يا وحيد تسمع فيه؟ مش قلت لكم راهو راقد عليهم؟ وهكا اش قولك؟ وليت تخوف انت، الواحد يعلمك ويحير فيك. تعلمني يا حسر عليك. ايا العب العب. استنى هذه لازمني نركز فيها شوي. اما نزيد نطلع في قهوة. باش. ياسين شفتك راه. ما عملت شيء. خليني نخمم فيها هذه، خليني. هيا. اطلع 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 بيهم اطلع. شنيا؟ اسمع يا سيدي، الطفل عباها. مش عبيتها. وين الجوك نتاعي يا سيدي؟ نتاعي هذاكم زوز نتاعي من الاول. كيفاش ولا عنده زوز جوك؟ سايب الجوك نتاعي هذا. باهي استنى، وناقصه واحدة اخرى. oui واحدة اخرى. لا لا واحدة برك. ياسين ياسين احلى معاك. هيا هيا. هاك حتى انت عندك deux جوك، ها هذاك الجوك. ياسين اطلع عندي او هيا هيا عاد ياسين. هي طيب. ايه خويا. صحيتك. السلام عليكم. عسلامة دكتور. كملنا الخدمة المرضى الكل رقدوا، قلنا نقصروا الليل بطريحة سكرابل، نهربوا في النوم. ما فيها بيس، اما ما تنساوش المريض اللي في الانعاش. تنا دكتور. يعطيك الصحة. تفضل نصب لك قهوة ولا تاي؟ لا لا ما نحبش نقلق. ليلتكم زينة. صباح على خير دكتور. تصبح على خير دكتورة. صباح على خير دكتور. يا خويا قداش ناس مليحة متواضعة، ريت ما يروح في الليل ما يسلم علينا. ريت هاي كمل العب كمل. الحمد لله جينا معاه هو، اللي يخدم مع الدكتور عوادي يتشكاو منه. ما تصورش ما يقعدش معاهم حتى ساعة في ال garde. احسن مش كيما هذا عبدلنا وجوهنا. عقاب الليل يروح و7 متاع الصباح يكون هنا. يا اخي ما عندوش دار يروح لها. انا من الاول حرت فيه زاد، ما بردت على دايا الا مسألة الفرمية نتاعو. ظهر فيه عايش وحده، ما يروح للدار كان باش يرقد. اوه شحال لازينا الوقت. ياسين درايج نرجع لك ما تمس شيء. حتى توصي. تعال نشوفك. مروحة؟ مروحة كهو. تحب حاجة ياسين؟ ما تحبش ناخذ فطور الصباح في قهوة ال clinique؟ من بعد نهبطوا مع بعضنا. فك علينا من زحمة كيران تويكا. باهي. هاي مالا هاني سبقتك. باهي بدل باش نخلط عليك. ما تعبتهاش. باهي باهي. صباح الخير. صباح الخير. نجم نقعد؟ خرجت نزرب من الدار، خايف من ال circulation. عندي عملية 9. سامحني انت فطرت ولا مازلت؟ لا يعيشك فطرت. سامحني دكتور لازم باش نقوم. شاية طيبة. صباح الخير دكتور. صباح الخير. سامحني ما شفتش احلامي. خرجت. غريبة ما تفهمي باش نتلاقاو هوني. بعد اذنك دكتور. شنو هذا يا سي الهادي؟ عجبتك الكسوة؟ شنو عجبتني؟ عسل. قل لي ليلى شافتك هكا؟ محسوب كان شافتني اش عندها باش تعمل لي. للاك يلا ما عادش لاهية بيا جملة. اتفضل. الله الله عليك يا عفيفة. هاي شفيك. شفيك يا عيشه؟ هاك باش تقعد وحدك عاد اليوم في الدار؟ ها منك ليها التلفزة، افدي ثارك. انت مو كالعادة سي عطاش. انا اليوم يظهر لي باش نبقى شوية، خاطر باش نناقشوا المشروع نتاع البرنامج اللي انا عملته. هيا سي الهادي. بسم الله العظيم بشوية. نانسي حكيت لك عليه، تعرف محب للناس الكل. مش خاصك يا سي الهادي كان تجيبها لنا. نهار اللي انا نولي مدير مهرجان دولي اتو نجيب لك يا المنسي نتاعك. انت محسوب توا سي خالد باش تكيدو هو غير انت قول له برك. يا عفيف لا لا نعملوا في التنشيط الثقافي للخدامه في حدود معقولة ومحترمه. باش ندخلها هذه الثقافة. هيا في الامان. في الامان. هذه تمشيش تسعى على عشاء. هذه باش ندخلها في الثقافة. انت هذه تدخل لغشيش المخ من الداخل. من لاقيني برجولية انا فديت. ها الولاد تمشيو تعملوا دوره؟ ما تعرف كان الدور انت ما تعرفش تمشي في خط مستقيم يا رسول الله. فدلك انت. هيك مش قلت تمشي. اسمع عشية سبت لازم نلقاو حاجة في الثنية. ما عينيش. باهي هات مفاتح الكرم. بالله جبتك ونسيتك؟ هيثم انا من رايي تعطيه مفاتح الكرهبه خير لك. ترى قيس روحه يحط يده على كرهبتي. يا اخي شنو حكايتك انت؟ سحبتك تسكر عليك اللعب جيت جايين علينا احنا. نموت ونعرف وين غاطسه من البارح. وعلاش مسكرته التليفون؟ يا اخي مش عملت هيك الحكاية هذه قبل؟ قالت مشات لدار ابوها ونسيت تليفونها في ال porte-monnaie. والمرة هذه انا ما فهمتش ايش مصبرك عليه. انت حتى كان جات نتاع جو، اما هي لا تعمل لا سويكر لا تبيبزه. اما في الشطيح وتدوير الحزام معلمه. محسوب بتزيد عليك يا قاعد مصعب فاروق وانت رايق. نسيت الدوام العشرة. هذه مشكلة اخرين يا صاحبي، هذا نوع اخر. بالله يا اختك قالوا نوع اخر. شفت نسير خلقهم ربي الكل كيف كيف. بالرسمي تقول انت نانا هذيك كيما شاكيرا ولا هيفا وهبي؟ ليش مدخل ناناتك يا بغلتي؟ نحكيو على نافي. لحظة برك. وي بابا هاني لاباس؟ هيا ما تقلقش تروح. باهي حاضر بابي عايشك ما تكسرليش كرايمي، قلت لك باهي تروح في الامان. برجولية الاولاد الدار يلزمها تنظيف. اش خلانا ملي دخلنا خرجنا. رستم مش قلت لك جيب عفيفة تعمل لنا grand ménage؟ نعم سي شباب. عفيفة تخدم عندك عفيفة؟ ايش بيك تعيط؟ تخافش تو خلصوها. لا جيب المراة اللي تخدم عندكم. اسمعني انا ما نحب حتى حد من الدار يعرف بلاصتي لهنا، متفاهمين؟ هيثم انت علاش ما تكلمش صاحبتك تجي تنظف لك خمشك؟ شنو؟ عاود قلت صاحبتي؟ هاي صاحبتك يا خامج، علاش ما تخليهاش تنظف خمشك؟ تسعيب يا فاروق يزي صلي على النبي. زدت تجبد عايد على لسانك جبد لك عينيك يا راس اللحم. تريد هاي نحي تريد يزي بلا بالك، ناس بلا حدسك انت، شو الحكاية؟ تخنقت انا. اقعدوا فيها بسلامه. انا ماشي معاك. ماكش خارج انت؟ راني ماشي معاك. اقعد وحدك. استناو. شبيه السيد هادي ما جاش معاكم؟ الهادي النهارات هذه الكل غاطس في الخدمة اللي عطيتها له. عملت المليح كي رتحتني من كلوف وتنقريزو. اي بي. انا اليوم جيت نستدعى فيك للخطبة نتاع درصاف نهار السبت الجاي. هاي ان شاء الله مبروك. هكا لا تقولوا ولا تسميوا. كل شيء جا مزروب، قلت باش نطول فيها وهي قصيرة. مبروك درصاف. عايشك تتا. يا حلوفة سي هاك دبرتها. اي وكان طلعت تتا خديت خاطر يقتل. صح البنت اختي، الف مبروك عزيزتي. درصاف قولها العقبة ليك تتا. الحمد لله بنتي طلعت ليا مكتوبها خفيف. نمشي نشد بيتي خير. تجي معايا درصاف؟ ما قلتليش شكون هالخطيب؟ نادر القاسمي، مش قلت لك حاطط عينه عليها؟ اي توش عليه بالكدا، تعرفتوش على عائلته؟ من ناحية عائلته عندك شي عندي ناس على قدهم. اما انا قلت ميسالش، مادام الوليد باهي ويخدم معانا علاش لا؟ كانك على الوليد من خير الناس، ربي تمام بالهنا. تمشيش ما تجيش نهار السبت هذا، عاملين سهرية عائلية صغيرة ونحبك واقف معانا. بالطبيعة نجي، هذا كلام تو. سي خالد، سي محمود في التليفون. سامحوني. جولي chérie، باش نطلب منك حاجة وحاجمة. من غير ما تطلب كوثر، درصاف بنتي. أنا حاجمة خاطر المرة هذه يلزمني برشا. ما تحط شي في بالك. أوه جولي يعيشك يعيشك يا حنينة. شنو تشرب؟ لا لا خلي غدوة خاطر توا يلزمني نمشي. لهالدرجة مزروبة؟ لو كان جاي بيدي ما نخليكش بكل، اما لا غالب تعرفي ما نجموش ناخذوا من الدنيا كل شيء. اما نوعدك اللي نرجعوا مرة أخرى جربة ونعديو جمعة كاملة مش week-end. زعما؟ توا تشوف. توا برا نمشي نرتاح واشبع بالنوم. حبيت نمشي نقضي الفريجيدير فارغة. خذ لازم في اللازم، وغدوة كي نجي نجيب في يدي كل شيء. وتوا في الامان، فين عاد الضحكة المزيانة؟ ما نجموش ناخذ من الدنيا كل شيء. باش مازلت تحب تزيد أكثر. عندي واحدة أخرى، هل تم من مال أخرى تقابلت هي والعلماء. وينك يا أخي؟ نهار الجمعة مسكرة تليفونك؟ روحت لدار بابا نسيت تليفوني. اسمع عايدة، المرة اللي فاتت عملت لي هكا والمرة هذه عاودتها. برجلي راهي الحكاية مش داخلة لمخي. هات الرسمي قول لي فين كنت. مش بيك تصيح؟ ماني قلت لك ما نحبش مرت بابا تشد عليا حتى شيء، مانيش ناقصة مشاكل معاها. عايدة مانيش نصيح، على الأقل نبهني، علاش هكا تخليني مفجوع عليك؟ قلت لك ما تتفجعش. باهي، علاش ما كلمتنيش انت؟ ما نعرفش، ما طلبتش. تحب نقول لك علاش؟ على خاطرك ما تذكرني كان كي نبدا معك، اما كي تبدا في وسط ناس ما نجيش في بالك جملة. طب الوقت تعرف برشا حاجات. توحشتك. حتى انا توحشتك. باهي نخرجوا الليلة؟ خرج تسهر انت والاولاد؟ كان تحب نخرجوا وحدنا، تندبر راسي انا مع الاولاد. لا لا بالعكس، خلينا نخرجوا جميع نعملوا جو، اما على شرط بلاش عارك. باهي دد، 8 نتعداولك. باي. تشو تشو. حبس الضرب. الاولاد السهرية اليوم على حسابي. شنو رجعت فيك الروح؟ تتمسخر انت؟ ونشوف فيك نهار يا صاحبي وتشوف شنو نعمل فيك. يا مدام علاش ما خليتش الفرمليه تزرق لك؟ نحبك انت تزرق لي يا دكتورة، الفرمليه توجعني على الاخر. ماني قلت لك الزريقه توجع شوية على خاطر الدواء يمشي في العرق. اما الفرمليه ما عندها حتى دخل. هاك انت كيف تزرق لي ما نحسش بها جملة، يدك حنينه. باهي لا تدلل. سامحني. قولي يا دكتورة، ما تعرفش وقتاش باش نروح؟ كي جيت طبيبك الصباح اسألو. عندي 4 أيام لهنا لتوا ما تحسنتش. لازم تكمل الدواء نتاعك الساعة. باهي قولي يا دكتورة، نجم نكلم بنتي تجيب لي الماكلة من الدار؟ الماكلة هنا ما نجمتيش. لا، لازمك تكمل الرجيم نتاعك الساعة باش الدواء ما يقلقكش يعيشك. باهي اللي تعمل انت مبروك. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever أدخل. نعم دكتور. نحب نعرف حاجة، أنت اخترت باش تكون طبيبة ولا juste باش ترضي أمك ولا حد آخر؟ دكتور أنا اخترت الطب ونحب خدمتي. لكن طريقة تعاملك مع المرضى بتقول عكس هذا. ما تعرفش أنه حسن معاملة المريض والماخذة بخاطره يجي قبل الدواء؟ ما قريتش هذا في الكلية؟ معليش، ثم شكون المرضى تشكى مني؟ أنا نشوف فيك كيفاش تتعامل معاهم. شوف، كان فما شكون لزك على هالخدمة وانت ما عينكش، نقول لك من توا مش لازم تكمل، ما عندك وين توصل. أنا ما طلبتش منك باش تضحك وتلعب معاهم المرضى، أما على الأقل اغزر لهم في عينيهم، تبسم لهم، وخاصة تسمعهم، هذا من حقهم عليك. نعرف إنه هذه آخر قارة عندك معنا، أما من واجبي ننبهك، ونتمنى إنك ما تنساش كلامي هذا على قد ما تقعد تمارس في هالمهنة. نجم تتفضل. يا بنتي شنو اللي صار؟ أحلام فهمني اش قال لك؟ قال لك أنا ما نعرفش نتعامل مع المرضى، واللي أنا ما نصلحش الخدمة هذه جملة. هكا قال لك؟ علاش؟ حاب يفهمني اللي هو باش يعمل فيا تقرير سلبي، كي ما لقاش ما يشد عليا في خدمتي دور هي لي علاقات إنسانية. بربي قاعد يشوف فيهم المرضى نتاعي كيفاش نتعامل معاهم أنا، يهوكم قدامه ويمشي يسألهم واحد واحد. باهي باهي هدي روحك، ايش نقعد نحكيو؟ مانيش قاعدة يا سيدي، أني خارجة ومخليتها له واسعة وعريضة. يا بنتي راح الشيطان باش تروح تو في نصف الليل. ما عادش قاعدة حتى دقيقة. ياسين ابعد يعيشك. ما تحبش نحكي معك أنا. بربي نزيد نقارق بيه من فوق. ملي دخلت لهنا كل يوم يعمل لي نبذة. أنا حقني فهمت روحي من نهار الأول. ياسين سايب الساك. باجي نوصلك. لا عايش خويا، تنلقى نلقى تاكسي في l'urgence. هاي تصبح على خير. اعمل appel كي تخلط. وين مروحة دكتورة؟ ناسية اللي انت في garde وعندك معنا contrat؟ ولا تحسيب ال clinique حانوت عطرية؟ تخدم وترتاح على كيفك. على كل حال مانيش باش نخليك بالسيف. لازمك تستنى لهنا حتى نجي شكون يعوضك. مش لازم دكتور، تو نكمل ال garde انا واحلام. باهي. ليلتكم زينة. تصبح على خير دكتور. شفيق مرة أخرى، مش عيب عليك؟ نعرفه باش يقول لي نتقابلوا. انت ما تحبش تشوفه؟ مش حكاية انا ما نحبش نشوفه، اما شنو؟ نخاف. تخاف تقربوا لبعضكم وتستانس بيه؟ c'est ça non؟ يا اخي تحب تعيش عمرك الكل وحدك؟ اما خير ولا نتعلق بانسان يمشي ويخليني من غير حتى ما يقول لي علاش. جوليات، اللي حبيتهم الكل مشاو وخلاوني، امي، بابا، امي فاطمة وعادل وعادل وانا وخالد. ولا انت ما تحبناش؟ للدنيا فيها هكا وهكا، مش كلها خايبة وحزينة. تعرف نداء علاش تحس هكا؟ على خاطر الشفيق يعجبك، خايفة اللي تحبه. هو باقي؟ ما نعرفش، رقم اخر ما نعرفوش. الو. شكرا خويا يوسف. غير مزيان. ايش قلنا عاد؟ لا معقولة الصياغة بتاع التقرير. بدات تبرد. قومي دوري الدم، ما تدفي. صباح الخير. صباح الخير. يا اخي ما تعرفيش تغسلي حيلتك قبل؟ تبارك الله على الطبيبة. يا اخي شبيكم نقولكم عليه؟ تهزي انت نادي بالقاسم. اللطف، وانت ماذا بيك ما تتحركيش من بلاصتك بنيتي؟ والله يا عمي تعمل عليا مزية كنت قرب لك الطاولة، شو مهزلي حتى الغادي. لا لا تحبيش نجي نشد لك الكتاب وانت تتبعي بعيونك. تضحكي نهار كله وانت باركه بنيتي. حطينا يظهر لي مليون باش نبرك باش نبهى. السلام عليكم. وعليكم السلام. إيه. ما عدتيش راجعه ال clinique انت؟ لا كهو البارح اخر garde. وقتاش باش يعيطولك للخدمة؟ خدمة؟ لا خدمة لا وذني. البارح chef service ما خلى ما قالي، شهر كامل هو يغزل علي، تقوش عليه حطتني على قلبه. خريتها عادة البارح نطق من جنابه. يا غير ضايط بالله بيكم، وش يحب عندك؟ برا قول ما جيتش على باله. بنيتي ما تحطي شيء في بالك، اللي مكتبه لك ربي ما ينحيهولك حتى حد. حتى انا ذاك اش قلت يا بابا، لعل فيها خير، بالك شتا الوزارة تبعث لي ان شاء الله. اش خص يا بنيتي هكاك يكملوا يعينوك خارج العاصمة ونقلوا من هالبلاصه. شايب البرك يا صاحبي. عايش وحاتم كي مرة عندك. يا خويا شنو الحكاية؟ يدخلونا معاكم ولا ورونا اثنين؟ زعما تنجم روحك؟ ما تحقرنيش ميزو، راني وليد. ها؟ باهي ربي يعمل دليل. وينك كان هذه؟ ماني قلت لك عندي ما نقضي ما تفضيتش. شنو؟ رجعت تحرك على الفيزا؟ الموضوع هذاك فسخته من مخي. تلهيت الرجل في اوراق الكهرباء. هاي يا سيدي مبروك. شنو خديت؟ هذاك اللي شفناه مع بعضنا الجمعة الاخرى. ماني قلت لك طيش عليك، تحكيتها فارغة. يا خويا يزي على قد سويرداتي. انا ما ناخذ عيبه كان الممو. ما لا قعد استنى حتى يجيك الممو. حمزة اخي ما لقى لي شيء انا. والله شفت عنده حيدة 406 407 404 باش série 38، تقولش مفصلة على قدك، تحبش تمشي تكحل عليه؟ ذي تصالك يا فاروق، تولي تلقى فين تركش انت وعفوفت. لخصت واشتري. يزي رستم. يا وحيد عامل عملتك وخانس. هيثم صاحبك يهتري. هاتري والتليفون اللي لقيته عنده واللي زابيل عقبة الليل. اي تحكي بجدك هكا فاروق؟ ما تحكي لي حتى شيء انا برا لا روح. حمزة نمشيو نعملوا دوره. هاي تمشيوا الاولاد؟ لا لا برا على رواحكم، احنا مش مشتاقين كراه. اي مالا باي. الاولاد ما تبعدوش، بلكش نضربوا ضريبة الليل. عسلامة خالي. يسلمك. شنو احوالك؟ لاباس. شعامل؟ هاني هكا لا تطل على خالك، ما تسالش عليه حتى بالتليفون؟ والله مانيش لاهي. اي اقعد اقعد. لحظة ندخل كجينا ونرجع لك. خذ راحتك. يا عفيفة يا عفيفة. نعم. اسمعني خليش بيه جاي. يا غلبتك يا رستم يا اخي، ما في بالكش اليوم خطبة اختك؟ تعرف مشي من بالي جملة. باهي باهي عمل لي 4 كسكروتات باهي نحط لي فيهم اللي عندك الكل، وكا فاروق يوصي على الزيتون وفلفل بر عبيد ولا شنو؟ شنو؟ دولاركم طايح المدة رجعتوا الكسكروتات عفيفة؟ كنت تلاقي في روحك خيلك. أمي فيني؟ في الحجامة هي درسات. هاي تفضل. بارك الله فيك. شفاء سي الهادي. عايش بنتي. توا كنا نحكيو عليك انا وابوك. اي باهي هاني طلعت مهم انا وما في باليش. صح رقعتك. بالطبيعة انت مهم، واحنا عندنا شكون اهم منك انت ودرساف. يا سيدي كانك على اللي فات ننساوه، نعتبروه تي الصغر ومشى على روحه. اش قالك لو كان نبداو من جديد؟ انا خدمة الادارة ما نجميش خالي. باهي قول لنا انت اش تحب واحنا معاك. الى متى باش تقعد هكا من غير خدمة؟ راك كبرت يا عايش ولدي، وقتاش تخمم في مستقبلك؟ وشكون قال لكم انا مانيش نخمم في مستقبلي؟ احنا هذاك علاش نحبه، ترى هات سمعنا فاش تخمم؟ مازلنا ما قررناش بالضبط، تو كي نعملوا حاجة نقولوا لكم. مازلتوا انت وشكون؟ انا واصحابي قاعدين نخمموا باش نعملوا مشروع. والفلوس منين؟ بويثم صاحبنا وعدنا مش يسلفنا، وكي الامور تمشي نوليو نخلصوها. باهي اعملوا لي دراسة للمشروع، واذا كان عجبني انا مستعد نعاونكم. خلي انا نحب نعمل على روحي وبعيد عليكم الكل. يا وليدي خالك يلوج لك على مصلحتك. انا نعرفها مصلحتي، ما عادش صغير. بالله سامحني خلي لازمني نمشي، صحابي يستنوا فيا اللوطه. سلام لي على تاتا جولي وناتو. رستم خارج؟ اي. باهي ما تبطاش، جايين بحثنا الناس الليلة ويلزمك تكون حاضر. تعرفني سهرية هذه ماهيش جوي، وكانكم على رايي موافق. سمعت يا سي خالد، رديتني انا مقصر معاه ومانيش لاهي بيه. ماكش تسمع في منطقة كيفاش؟ لا يقبل حديث وما يحب حتى حد يحكي معاه جملة. والله يسحبني نقول لك سي الهادي، الله يهديه. باللي سيسته ما حبش يجي للثنيه، واذا تطلع معاه كيف كيف هو زاد يطلع معاك، ما يقدر حد. باقي ما تغفلش عليه، ديما تبه واحكي معاه وشوفوا شكون يخالط، لازم في الاخر يرجع ليه اصله. ناس بكري يقولوا الدوام ينقب رخام. والله خايف منه يا سي خالد، خايف منه وخايف عليه. ايوه. قلت لك يا حاج لوح عليك من استنى. هاي. حاج اطلب شفيق ولدك، شوفوا شبيه توا. لحظة يا حاج، لحظة. يا ولدي يطلبوا شوفوا شبيه بتاع، خلينا نحط العشاء. نهار راح الطفلة راهي جيعت، والله يعيب هكا. لا لا يا حاجة، كانك عليا انا نجم نزيد نستنى. راه شكبة. شفت ما يا حاجة، هاي شكمت عليا. توا يعجبكش ياسر يا ولدي، يزي نفس الطفلة من اللي دخلت وانت متمكن بيها، اسم الله العظيم. ما هي قطعت لك السلاطه، ايش ما زلت تحب عندها؟ العب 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 العب. مرة أخرى يا حاج. باه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاو جا يا حاج، تهنيتش. يا شفيق شبك توا يا وليدي نهار راح؟ هيا برا مشي نحي كابوتك خلينا نحط العشاء. ليه يا حاج عاد حايل هكا؟ العب. عسلامة بابا. يسلمك. عسلامة. يسلمك. لاباس؟ والله لاباس، نسألوا عليك. يا شفيق ايجا عايش ولدي ايجا. ندى. نعم. قل لي فين خليت الكرهبة بتاعك؟ قدام باب الدار. حقا ليه جيت في كرهبة مرت خويا. الحية. حايلت عليا يا حاج والله ليه. العب. أمي. نعم. ندى من وقتها هوني؟ يا وليدي كان صدقني ربي 5 يمكن، ولا 4:45 ولا 5:15. يا شفيق بالله يا وليدي باش نقول لك توا يعجبك هالريق اللي يعمل فيه بوك؟ شدة الطفلة يعلم فيها في الكارتة يا أخي، عذري هي. ما وش بيكم ما طلبتونيش؟ والله ما جاش البالي أنا يا وليدي، كذبش عليك. يا شفيق عايش ولدي أكل قارص، عمل لي عصرة للسلاطة زي نيمك. شبيك قصيتها خشينة السلاطة؟ أمي يا أخي ندى قصت السلاطة. عليه شبيك ما عجبتكش؟ يلزمك تعاود تقص هذه. انت هذا اللي بيك خو. هاي سيدي اتفضل، هاي السكينة وعاود قصها وخليني انا نمشي نحط الطاولة. معناتها رصت في راسي انا. والله حقه سي علي جا معاكم. الله غالب السير هادي، والله الظروف حكمت السير هادي. ما يسالش، الايامات مازالت جاية وان شاء الله يشرف وقت اللي يحب. بارك الله فيك يا سي خالد. احنا نادر حاسبينه ولدنا، وقدرة ربي مراو من بعضنا كان الخير. يعيشك. ودرساف زاد حسبها واحدة من البنات، مش كنا. ربي يستر. ملا كبي جاب ربي ما استدعيتش صاحبيتي، خطبة مقينة. درساف ما تاخذوش عليها، مش مستانسه بالسهريه، في العادة ديما ترقد بكري. معناها باش نرقد قبل ما نلبس الخاتم. والله عندها الحق مسيكنه. نادر فاش استنى، قوم لبس عروستك. يعطيك يا ندو. مبروك بنتي، ان شاء الله بطول العمر. يعيشك. قوم بوس حماتك عايش بنتي. تفضل. وقتين نعملوا footing؟ ما نعرفش، الايام عندي برشا خدمة. كلمني. تصبح على خير. تصبح على خير. السلام عليكم. وعليكم السلام. ياكم ما بتيتوش؟ يزي فيه البركة. فرحوش بيك؟ لا الحق ما خلاوش من رواحهم، اما كلام ما نعرفوش بعضنا ما لقينا ما نحكيو. عجبتكمش البنية برك؟ ربي يبقى علينا وعليها الستر. هاني بنيه كالبنات وبرا. سليم رقد؟ مازلت كي دخلته للبيت. لاباس بيا؟ هو هبل وخرج من عقله. احلامي بدلها بذيك. لو كان شفتها كيفاه يا سميحة. شفتها تتحرك بالسيف على ما هي سمينه. يا بنتي لو كان جات سمينه وبعقلها تتعدى، الطفلة بوهليه جملة وماهيش متربيه. كي شفتها كيفاش تتكلم وكيفاش تتحرك، سهريه كاملة امها تهمز فيها من تحت لتحت وبوها يغزل. واه والله كيف ما نحكي لك يا سميحة، نادر باش ما يعيش مع ذيك مانيش مصدقه. شفيتوا الكلامية؟ اش قلت لكم انا؟ خوك ما خذها معاه. عملت المليح كيف ما جيتش، صدقني مهزله. هي فرحتش بيكم على الاقل. وهي لهي بينا جملة سهريه كاملة وهي تذبل في عينيها النادر، ترى كيف تتلعوك وامها تكحرنا من تحت لتحت تقولش علينا هبطنا لها من القمره. خليني نمشي، جلالي خدم 8، تو نرجع لك غدوه كامل احكي لي بالتفصيل. صباح على خير. صباح على خير. طول علينا يا ليالي البيت، سحاب ومطر والريح تعصف بينا، عندي أمل بين الضلوع فيك، شمس الربيع نهار تشرق لينا. دنيا معانا كنت صافي مرة، بالشهد تملى كاسنا وتسقينا، وإذا تجافي تصير حنظل مرة، تسرق لذيذ النوم من عينينا. دنيا معانا كنت صافي مرة، بالشهد تملى كاسنا وتسقينا، وإذا تجافي تصير حنظل مرة، تسرق لذيذ النوم من عينينا. ومحى الحال يدوم يا ليالينا، محى الحال يدوم يا ليالينا، غدوة الربيع يهل ويهنينا. لا تزيد همي ولا تشعل ناري، لا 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 يا قلبي خبي وجعك الزينة، لا تكون للي يا شاري طول الزمان ويفوت وينسينا. ومحال حال يدوم يا ليالينا، غدوة الربيع يهل ويهنينا. طول علينا يا ليالي البيت، سحاب ومطر والريح تعصف بينا. عندي أمل بين الضلوع يفيض، شمس الربيع نهار.